كريمة éducatrice ou coach en développement personnel. La spécialité ديالي هي le coaching parental. أنا عندي شهادة، عندي دبلوم ديال coach international développement personnel اللي هو معتمد من طرف الأكاديمية الكندية، وعندي دبلوم الصحة النفسية. الكوتشين هي رحلة ما بين الكوتش والكوتشي، من خلالها الكوتش المستفيد كيطرح أسئلة من نقطة أ اللي هي غير مرغوب فيها، c'est-à-dire les problèmes tout ce qui est problématique. النقطة مرغوب فيها هي نقطة B، يعني فاش كيوصلوا للحلول. انا واجهت بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال المشاكل اللي ما عرفتش نجريهم، الوغ اكتشفت انني خصني شي علم باش نقدر نواجه هاد التحديات الحياه. الوغ لقيت بان الكوتشينغ هو اللي يقدر يخرجني من هو ليطا اللي هو نيجاتيف لواحد ليطا اللي هو بوزيتيف. اول مرحله في اي مجال كتكون اهتمام، انك تكون مهتم بهذا المجال اللي هو الكوتشينغ، والقراءه، جمع المعلومات، وسورتو انك انا اللي كنعتبره ان اول نجاح هو العلاقات. يعني اصلا ملي غادي تبغي نتايا تخسر ديك مهنه الكوتشينغ هي تمشي تلاقى مع ناس اللي هما محترفين في هذا المجال اللي غادي يعاونوك باش تزيد لقدام. ومرحله بيان سور القرايه، يعني اجتياز اختبارات، حضور دورات، ومن بعد التخصص. الصفات المطلوبه في الكوتش هو ليكوت اكتيف، مثلا نقولوا الانصات، لومباتي، ويكون كيعرف اللغه ديال الجسد، وبيان سور غتكون عنده الخبره في الحياه. كاينين مجالات بزاف، كاين مجالات ديال العلاقات، المجال المهني، المجال المدرسي، لو كوتشينغ بارونتال اي فاميليال، وكون كوتش رياضي وكوتش اسري كما قلت قبيله. المجال ديال التخصص ديالي هو اكومباني لي فامي، سيتادير كيكونوا دي فامي عندهم ولادهم عندهم دي بروبليم، ما كيعرفوش يجيريو لي، بحال دابا غير اتيتر ديكزامبل دوك لي كريز دو نير ديال ولادهم، شنو كيكون ما كيعرفوش يتعاملوا مع داك لو ستريس ديال ولادهم. الوغ شنو كيدير هذاك الاب ولا هذيك الام؟ كيتعاملوا بطريقه اللي هي كي ني با اديكوات، اللي داك الدري كيولي بلو غوبيل، كيولي بلو اغريسيف. الوغ ملي انايا كنجي كنشوفهم ما كيعرفوش يتعاملوا معاهم، يعني كتعطيهم لي بون ميثود pour l'accompagnement ديال l'enfant ديالهم، automatiquement l'enfant il change de comportement. الكوتشين كيعتمد على الجلسات الفرديه، ستادير لاكومبانيومون اللي كيكون هو ديال اون سول بيرسون، ولا كيكون افيك اون ايكيب، كيكون جلسات جماعيه ما بين بزاف ديال الناس، اللي كيكون هناك في الاول كيكون سؤال اسئله ومن بعد كتكون اجوبه. الوغ التدريب كيعتمد على تقنيات كبيره بزاف، اللي المتدرب ديجا بشكل مباشر كيوصل المتدرب المهارات المطلوبه، وما كيعتمدوش على نظام ديال الجلسات. باش كتختار هذا المجال باش تساعد راسك pour développer la personnalité ديالك، لي كومبيتونس ديالك، وتساعد حتى الناس اللي محتاجين لاكومبانيومون. الناس محتاجين الكوتشينغ ومحتاجين لاكومبانيومون، لان كتشوف هاد لو ستريس اللي الناس عايشين فيه في الدار، كتلقى كلشي كيغوت، الاب كيغوت، المراه هي كتغوت، كتلقى الانواع د الاباء، كاين غير الاطفائيين. شنو هو الاطفائي؟ الاطفائي هو سي لو بابا ولا لا مامون بومبيير، ستادير حتى كيكون هذاك لو بروبليم عاد باش هما كيجيو، كيكون ان بروبليم بحال دابا ولدهم دار شي اكت، عاد هو كيجي كيقول لك شنو طرا. الوغ كو ما كاينش لاكومبانيومون ديال لي بارون، الوغ لي بارون ملي ما كيقدروش
يعرفوا لي بروبليم ديال ولادهم يكومونيكيو معاهم تكون اون سيغتين كومونيكاسيون و il faut appeler un coach لان لو كوتش هو اللي غيوريهم لو دروا شومان وكيف ما كنقولوا باغ لو بيي دو كوتشينغ راه سي لا فوا رويال اللي غادي تورينا لي سوليوشن باش هذاك الولد ما يبقاش عنده داك لو كومبورتمون. جاوني حالات انايا ماشي غير كوتش انا ايدوكاتريس يعني انايا ديجا في لو بان مع لي زونفون يعني كنكون ديما شاك جور مع لي زونفون وديما كيكونوا عندي دي كا يعني لي زونفون اللي هما كيكونوا اغريسيف يعني ملي كنجي كنهضر مع الوالدين ديالهم كنلقاهم بانهم كيتعنفوا ديجا في البيوت ديالهم باش كيجيو عندهم واحد لي كومبورتمون اللي هو اناديكوا ستادير كيضربوا صحابهم ولا يسورونج لي زونغل كياكل لي زونغل ديالو كيعض صحابو كيدير بزاف ديال واحد لي كومبورتمون اللي هما ما خصهمش يكونوا في اون كلاس. انا ما كنشوفش لي كومبورتمون مي كنبغي نعالج المشكل يعني شنو السبب ديال هذاك لو كومبورتمون ديالو. ولا كاينين دي زونفون بحال دابا في الليل كيبقاو يعضوا في سنانهم يعني انت ما غاديش تمشي تعالج انها غادي تمشي دي عند الدونتيست باش يعالج سنانو نو مي خصك تشوف المشكل من جاي باش هو داك الضغط هذوك راه غير ضغوطات كيخرجهم يعني داك الضغط خصنا نعرفوا اصلا الضغط من جاي اللي غادي ما غنعالجوش السنان مي غادي نحاولوا نعالجوا المشكل اللي كيعاني منه في الدار. فادني الكوتشينغ بزاف صراحه بانني انايا كنت اون بيرسون فريمون تري تيميد وكانوا عندي دي زيدي سويسيدير وكنت ما نقدرش افون جو بوفي با بروندر لا بارول اون بوبليك ستادير انني نهضر قدام الناس نشد الميكرو بحال هكا نهضر مع الصحافه بحالكم سيتي بحال كانت شي حاجه اللي هي شي حاجه مستحيله. الوغ لو كوتشينغ فاش بديت كنقرا خديت هذوك لي كومبيتونس دوك المهارات لا بريز دو بارول اون بوبليك جيري لو ستريس ديالي جيري دي سيتوياسيون هكا مع الناس اللي كنعرف ديجا كان لونتوراج ديالي تري ريستران كان محدود ما كانوش عندي العلاقات دابا ولاو عندي علاقات كثر وماشي اي علاقات لان انا عرفت في الاخر ملي درت الكوتشينغ ان العلاقات النجاح الاول هو العلاقات يعني وليت كنعرف دي بسيكولوج وليت كنعرف دي بسيكياتر وليت كنعرف دي كوتش اللي هما محترفين في هذا المجال وزادوا بيا فريمون زدت لقدام وكنحس بانني تطورت والمهارات ديالي تطوروا بزاف. كوتش معتمد اوتوماتيكمون غيكون قرا في واحد المؤسسه اللي هي قانونيه واللي عطاتو ان ديبلوم اللي هو معترف به من طرف شي اكاديميه اللي هي معترف بها عالميا وكياخذ هذاك لو ديبلوم ديالو وكيمشي كيكون قرا كيكون تعلم بزاف ديال المهارات باش كيمارس المهنه ديالو بطريقه منتظمه وطريقه قانونيه. الوغ الكوتشينغ هو كاين اللي كيعتبروا موضه كاين اللي كيعتبروا لوكس وكاينين الناس اللي عندهم الكوتشينغ غير في الوراق يعني راه كوتش ولكن الكوتشينغ باش يعرفوا الناس بان الكوتشينغ راه ماشي مود ماشي لوكس الكوتشينغ سي اون نيسيسيتي لان حنا فاش كتكون عندنا بارفوا كتكون عندنا مشاكل نفسيه ما كنعرفوش كيفاش نجيريو لي بروبليم ديالنا ما كنعرفوش سي لو لاشي بريز كيف ما كنهضر عليه ديما كيفاش نشدو لي بروبليم ديالنا لي زاليا د لا في ونمشيو معاهم بلا ما نستريساو. علاش قلت لك بانه هو سي اون نيسيسيتي ماشي مود ماشي لوكس لان خصنا نعرفوا هاد المهارات هادو باش نعرفوا نسيروا حياتنا وكاين كيكون كوتش معتمد يعني وكيمشي كيمارس المهنه ديالو بطريقه منتظمه. هذا المجال الكوتشينغ ان سورتو حنا في الدول العربيه الاغلبيه الناس ما مسمينش بهذا المجال لان الاغلبيه كيقول لك بان راه غير تفليه راه غير هادشي اللي كنسمعوا نورمالمون اللي كنسمعوا على الاكستيريور وكاينين سي فري كاينين دي كوتش اللي هما كيسيئوا السمعه لي كوتش الاخرين اللي باغيين يمشيو في هذا المجال اللي باغيين يخدموا فيه باسكو الكوتشينغ سي ان
ميتي دوما سيتادير ديما فيها واحد الحاجه الانسانيه ان تزيد بالناس القدام تبدل لهم حياتهم يحسوا براسهم في الحياه ديالهم مرتاحين في هاد لو ستريس وهاد لي بروبليم اللي ولينا كنعيشوا في هاد الاوقات الحاليه. الكوتشينغ في قنيطره كانت اول تجربه ليا انني درتها و عيطت غير على الناس اللي كونسيرني هما لي بارون vu que moi je suis un coach parental et familial. جاو ناس اللي هما sont pas des parents mais les parents اللي هما كونسيرني حتى واحد ما جا ولدرجه ان اولادهم انا كنعرف دي بارون كنعرفهم هكا بيرسونيلمون ان اولادهم عندهم دي بروبليم يعني ولادهم ما غنهضرش على ليشيك سكولير مي عندهم ان بروبليم دو كونسونطراسيون لان هما كيهضروا على هادشي كيقول لك اي سو كونسونطر با في لا كلاس اي روبيل في لا كلاس وربما انه كاينين انا سمعت دي بارون انا كيقول لك هما الدراري كيتعنفوا في الدار كيتعنفوا في ليكول ولا عندهم ان كومبورتمون اللي هو اغريسيف. الوغ هادوك لي بارون ما جاوش رغم ان هذيك الدوره كانت كتهضر على لو بورن اوت بارونتال اي لو لاشي بريز. كنا غادي نهضروا على لو سيرفو ديال لونفون شنو هو لي بارتي ديال لو سيرفو ديال لونفون et comment il faut se comporter avec un enfant de 4 ans de 5 ans de 6 ans 7 ans 8 ans jusqu'à 12 ans كاع مي ما جا حتى واحد. انا اوتوماتيكمون ما جاوش ça veut dire qu'ils sont pas intéressés. هادشي كيبان لك بان هذا المجال يعني قليل الناس اللي هما في قنيطره كنهضر في قنيطره. الفاشلين ما كيمشيوش للكوتشينغ سورتو اللي كتعرف شنو هو الكوتشينغ ديال بصح سورتو ملي كتمشي للكوتشينغ باش ديفلوبي انت ديفلوبي راسك اصلا انت كتحس براسك كيكونوا الوراق ديالك مبعثرين. انا وراقيه كانوا مبعثرين ا مومون دوني وقفت قلت راه ماشي هكا خصني نجمع الوراق ديالي وجمعتهم بالكوتشينغ جمعتهم بالصحه النفسيه انني مشيت قريتها وكيف ما قلت لك راه كانوا عندي دي بروبليم اللي هما خايبين ودوزت طفوله خايبه بزاف مي فينالمون درت باراديغم شيفت يعني هذاك الشيء اللي عشته انا في طفولتي وعندي في لو سوب كونسيون لان حنا لو سوب كونسيون راه 90% هو اللي كيسيرنا مي فينالمون فاش كتبدا نتايا كدير ان بتي ميناج لو سيرفو ديالك كتولي في حياتك في لو كومبورتمون ديالك كتبدل الناس لونطوراج ديالك كله كيقولوا لك راك تبدلتي ما بقيتيش كيف كنتي وليتي زين وليتي ترونكيل وليتي ساج حيت لو كوتشينغ ماشي مهنه الفاشلين. لو كوتشينغ هي لا فري ريوسيت اللي هو لو بيان اتر اي لا ساجيس. ان شاء الله غادي تكون واحد الدوره ان شاء الله فيفريي غادي نهضروا فيها على ليبويزمون بارونتال وغادي يكون واحد ليبنوثيرابيوت اللي هو سان ليبنوثيرابيوت تري كومبيتون غادي يهضر على تحقيق الاهداف وحنايا انايا غادي نهضر ان شاء الله على ليبويزمون بارونتال وعلى لو لاشي بريز وعلى لي بارون اللي هما كيكونوا هكا ستريسي كيكونوا سوبميرجي par le stress comment gérer leurs enfants comment gérer leurs problèmes. كلمه اخيره انني كنقول لهاد الناس كاملين ستادير كاع لي زيدوكاتور ملي كنقول لي زيدوكاتور ستادير لي بارون و لي انسينيون و لي ديريكتور هذاك الناس كاملين يحضروا الدورات يقراو يشوفوا كومون سا سباس باش تكون عندنا ما يكونش عندنا مجتمع مريض والمجتمع مريض ما كيعطي والو كيكون مجتمع مريض فاسد. الوغ ملي حنايا كنخدموا مع دوك الوليدات وكنوريوهم لو دغوا شومان وكنوريهم الطريق ولكن بواحد الطريقه اللي هي صحيحه ماشي بالغواس والضرب والعنف وفي الممشى كيتعنف غادي يكون عندنا مجتمع مريض. وانا الرساله ديالي انا بصراحه
هذه هي الرساله ديالي اللي بغيت نعطيها، انني بغيت نقدم شي حاجه لهذا المجتمع، لانني كنشوفوا كله كتلقى دي زونفون ولا ناس كبار كتلقاهم تيميد، ما كيقدروش يهضروا، ما كيقدروش يدافعوا على حقهم، كتلقاه صابر على العذاب، صابر على الويل كيف ما كنقولوا، ما كيقدرش يهضر. علاش؟ راه شوف الباراديغم ديالو وليدوكاسيون ديالو كيفاش كانت. حنا خصنا يكون عندنا مجتمع قوي، مجتمع عنده شخصيه. حنا عندنا الضعف الشخصيه، كنضعفوا الدراري، حيت الدراري بالفطره ديالهم كيتولدوا وهما عندهم شخصيه قويه. شكون اللي كيضعفها المجتمع. لذلك خص الناس يحضروا يقراو ويشوفوا كيفاش نتعاملوا مع هاد الوليدات اللي طالعين، باش يطلع عندنا مجتمع صحيح ماشي مجتمع مريض.